اهلا وسهلا بيك في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن سكريبت موجود على كود كانيون اسمه اكاديمي LMS، وده اختصار Learning Management System، وده عبارة عن نظام إدارة محتوى بيبني لك منصة كاملة متكاملة تقدر تبيع عليها كورساتك ومحتواك العلمي أو مادتك التعليمية، وتقسمها كورسات والطلبة يدخلوا يشتركوا معاك ويشتروا الكورسات دي. لو انت معلم او مدرس او هيئة تعليمية او مدرسة او اكاديمية ومحتاج تعمل منصة تبيع عليها كورساتك ومادتك التعليمية، خليك معايا لحد اخر الفيديو. متنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد، واشوفك بعد الانترو. اهلا وسهلا بيكم مرة تانية، برحب بيكم. انا عبد القادر المرحومي ودي قناة انفينيتي اونلاين. قبل ما نبدأ شرح عن مواصفات السكريبت وايه الفيتشرز والمميزات بتاعته، حابب اذكركم بان احنا ندعي لاخواتنا في فلسطين المحتلة وفي غزة، ونترحم على الشهيد باذن الله اسماعيل هنية قائد حركة حماس. ربنا يا رب ينصرهم ويخذل من خذلهم، اللهم امين. يلا بينا نتكلم عن مميزات السكريبت النهارده. مبدئيا هو السكريبت ده بيقوم على فكرة عنصر انه في ادمن او في شخص عنده مادة تعليمية، وفي طالب، وفي انستراكتور. الادمن ده اللي هو صاحب المنصة، اللي هو هيكون حضرتك انت صاحب المنصة، او انت الهيئة او المؤسسة التعليمية او الاكاديمية، وفي طلاب وفي معلمين معاك. دي عناصر المنصة دي او عناصر الليرنينج مانجمنت سيستم ده. تمام. زي ما احنا شايفين في الاونلاين كوتشنج وفي السكول ليرنينج مانجمنت سيستم، وكمان تنفع كانها ماركت بليس للناس اللي بتقدم محتوى تعليمي تبيع عليها الكورسات بتاعتها. اخر اصدار للسكريبت ده هو الاصدار 691، وده اللي هنشتغل عليه النهارده. وهتلاقي كل روابط الشراء موجوده تحت الفيديو. طبعا عملية شراء السكريبت سهلة جدا. انت كل ما في الموضوع هتختار الترخيص اللي انت محتاجه، سواء regular license او extended license. تحدد الترخيص اللي انت محتاجه وبعد كده add to cart، وتكمل باقي الاجراءات اللي هي اجراءات الدفع. هتدفع بالبايبال او بالفيزا او اي حاجة، وفي الاخر هتحصل في الاكونت بتاعك على كود كانيون. في الداونلودز يعني هتلاقي السكريبت موجود بالترخيص بتاعه وكل حاجة. لو محتاج اي مساعدة في تنصيب السكريبت على لايف سيرفر، ممكن يعني تكلمني او تتواصل معايا من خلال اللينكات الموجودة تحت او من خلال الواتساب. ان شاء الله هساعدك واوفر لك كل حاجة ان شاء الله خاصة بالسكريبت، من تعريب واضافات وكل حاجة. خلونا نروح دلوقتي على لوحة التحكم الخاصة بالسكريبت. ده الشكل الخارجي او ده السيم الموجود. زي ما احنا شايفين كده، انا جربت ان انا اضيف كورس في الداتابيز فاتقبل عادي وكل حاجة تمام. هنشرح كل ده ان شاء الله دلوقتي. تقدر اولا تبيع منه كورساتك وتمانج الكورس وتضيف كورسات وتضيف اقسام كتيرة، وكمان تعمل كوبونات لكل الكورسات. ودي اضافة اسمها كورس باندل. تقدر تعمل كورس مع كورس تاني بديسكاونت معين. تمام. دي اضافة خاصة يعني. هنلاقي تقريبا جوه الداشبورد هنا في الانفورميشن دي، هنلاقي تقريبا هنا كل المعلومات الخاصة بما فيها الدوكيومنتيشن والفيديو، وهنا الادونز اللي موجودة مع السكريبت زي ما احنا هنشوف كده. اضافات كتيرة جدا بتدي امكانيات اكتر للمنصة او للسكريبت. دي اضافة التريننج اللي هو التدريب، ودي اضافة البوت كامب المعسكرات، ودي اضافة الكونتنت اي جنريتور اللي هو كاتب الذكاء الاصطناعي يعني، وده تيتشر بوكينج اللي هو نظام حجز المعلمين او نظام حجز يعني. ده افيليت ادون، ودي اضافة خاصة بالتسويق بالعمولة. دي طبعا بوابة دفع في يعني بعض الدول الاسيوية. الاساينمنت، ودي التكليفات او الاختبارات يعني. الاي بوك سيلينج ادون، دي اضافة كمان موجودة. تقدر تبيع بيها كتب رقمية. وده السيمات الموجودة، وتقريبا بتوفر له اكتر من سيم. دي بوابة دفع. ودي جيتسي لايف كلاس ادون، دي اضافة بتربطها على جيتسي عشان تطلع بلايف كلاسز. وده الكاستمر سبورت ادون، يبقى عندك انت كسوبر ادمن للمنصة كاستمر سبورت تديه للانستراكتور للطلبة لاي حد. طبعا هما بيوفروا فلاتر موبايل اب تمام للمنصة. بيبقى فيه موجود للانستراكتور وفيه موجود كمان للستودنت. دي اضافة اسمها كورس اناليتكس، تحليلات الكورسات يعني المبيعات. ودي اضافة نوتايز بورد اللي هي خاصة ب الملاحظات حوالين الكورس يعني. سكورم كورس ادون، ودي اضافة خاصة تمانج بيها الكورسات بتاعتك.
البندل سبسكريبشن ادون، وده برضو اللي احنا اتكلمنا عنها من شويه، وده فلاتر موبايل ستودنت اب، ده نفتي اكاديمي LMS سيم، وده سيم اضافي. تقريبا مجموع الادونز دي تقريبا يعني تقريبا هم حوالي 16 ادون او 15، هنضرب في المتوسط في 30 حوالي $450 بالاضافه لتمن السكريبت نفسه. نرجع تاني للداشبورد. دي البندلز، وده الاضافه بتاعه البوكينج موجوده اهيت، اللي هي من خلال بتختار انت كاتيجوري معين وتضيف بوكينج عليه للمدرسين، ويبقى فيه سكادجول للبوك اللي هي المواعيد المحجوزه. دي الكورسات اللي سجلوا فيها قد ايه، الكورس انرولمنت والانرول هيستوري بتاع الكورسات قد ايه. طبعا ده ممكن يكون عربي وانجليزي، انت بتختار بتمانج اللغه دي من اللانجوج تحت، وتقدر تضيف اللغه وتترجمها. تمام. دي ريبورتس، دي التقارير الخاصه بالريفينيو بتاع الادمن، او يعني تقرير المبيعات بتاع الادمن ايه، او العائد بتاع الادمن ايه، والعائد بتاع الاستراكتور ايه، وسجل طلبات الشراء، ودي اضافة الافيليت اللي اتكلمنا عنها، ودي لوحة تحكم في اليوزر والادمن والانستراكتور او الستودنتس. تقدر تدي صلاحيات وتضيف طلاب وتضيف انستراكتور وتضيف ادمنز كمان يديروا معاك السيستم ده. الاوفلاين بيمنت دي لو انت بتدي كورسات مثلا في بلد، او في عندك مشكله في الدفع عامه، او انت عايز تشغل دفع من خلال محفظه مثلا، او من خلال حساب بنكي، او مش موجود جوه السكريبت، فانت بتقدر تضيف بوابه دفع اوفلاين وبتعتمدها للدفع للكورسات لو انت مش متوفر عندك بوابات الدفع اللي موجوده جوه السكريبت، او لو هي مش متطابقه مع الدوله اللي انت فيها. ده نظام الرسائل، رسائل داخليه تقدر تمسج اليوزرز والانستراكتورز، يعني تتواصل برسائل من خلال المنصه نفسها. ودي النشره البريديه زي ما احنا شايفين، نيو مسج مثلا، لو انا عايز اضيف رساله جديده لحد، او انا عايز اكلم انستراكتور او طالب معين او غيره، فبعمل نيو مسج وبتواصل مباشره من خلال الرسائل النصيه. زي ما احنا شايفين كده بيقول لي انت محتاج ستودنت ولا انستراكتور. طبعا لما يكون في نشاط على المنصه بتاعتك بتظهر كل حاجه هنا. نرجع تاني، دي النشره البريديه، ودي الكونتاكت اللي هي الحاجات الخاصه بالفرونت اند، والكونتاكت اللي هي بتاعت اتصل بنا، يعني اللي هو قالب اتصل بنا، اللي هو من خلاله تقدر تضيف الايميل والرقم التليفون والعنوان. في كمان مدونة داخلية جوه السيستم، ودي اضافة الكاستمر سبورت، بحيث انه انستراكتور عنده مشكلة يقدر يفتح تيكت معاك وانت تحل له المشكلة، عنده مشكلة في دفع، عنده مشكلة في كورس عنده، تقدر تساعده، تقدر انت كمان تكاري التيكت. تمام. دي الاضافات الموجودة اللي احنا اتكلمنا عنها من شوية. زي ما احنا شايفين اضافات، تقريبا انا عندي تقريبا 13 اضافة من اصل 16. فانا اقدر اوفر لك كل الاضافات دي، واقدر اوفر لك كمان تعريب كامل للمنصة، واوفر لك كمان السورس كود ان شاء الله. السمات زي ما احنا شايفين، طبعا زي ما قلنا المنصة ليها اكتر من سيم او اكتر من شكل تقدر تطبقه عليها، وفي سمات موجودة تقريبا، في إليجانت، في نفتي، في ده الديفولت، وده اللي جاي مع الإصدار 691. وتقريبا بيبقى في أكتر من هوم لاي اوت، يعني بيبقى في أكتر من تصميم للصفحة الرئيسية أو المظهر الخارجي. وده ثيم الإليجانت، برضو انا مسطبه هنا، ممكن نعمل له اكتيفيت عادي ونشتغل بيه، هيبقى ده الشكل بتاع الويب سايت بالنسبة للمستخدم. وده الشكل اللي احنا شغالين عليه دلوقتي. مش هنتكلم في ده. نرجع بقى لاعدادات المنصة. دي اعدادات المنصة، تقدر تتحكم في كل حاجة فيها. الويب سايت الدريب كونتنت، ده بمعنى التسلسل التتابعي للدراسة، او بمعنى انه طالب مثلا دخل عندك يشتري كورس، فحابب ان هو لقى فيه تقريبا 9 حلقات، فسمع الحلقة الاولى من الكورس وحابب يروح على الحلقة الخامسة، مش هيخليه يروح الحلقة الخامسة غير لما يشوف الاربعة اللي قبله. ده الدريب كونتنت، ده معناه يعني السيرتيفيكيت سيتنج، وده انت تقدر تطلع شهادة من السيستم بتاعك باسمك او باسم موقعك او مؤسستك. الاس 3 سيتنج دي اضافة الامازون سيرفيس، يعني تقدر تربط الكلاود بتاع امازون عليها، والوسابي زيها. ودي افضل اضافة موجودة للسيستم ده. وده الاوبن اي اي، ده اللي هو الموديول، ده موديول الذكاء الاصطناعي ده من خلاله طبعا بيتطلب ان انت يكون ليك اكونت على شات جي بي تي وتربطه بالمنصة، وبتاخد اي بي اي اكسس وتربطه جوه الاعدادات هنا، وانت بتسأل او بتتحاور مع الذكاء الاصطناعي هنا. ودي الخدمات اللي بيقدر يقدمها لك جوه المنصة. يعني انت ممكن تقول له اعمل لي كورس تايتل عن كذا وبلغة كذا،
وتقول له جنريت، هيكتب لك محتوى وهتلاقي المحتوى ده جوه الكورس. اضافه رائعه بالفعل يعني. آه نروح تاني. الزوم لايف، تقدر تكونكت زوم اكونت بتاعك وتطلع لايف ستريم من خلال المنصه. وبرضو البي بي لايف زيها. البيمنت سيتنج، ودي اعدادات الدفع لاكتر من بوابه دفع موجوده جوه المنصه، طبعا ما بتدعمش الدول العربيه. اللانجوج سيتنج، ودي اعدادات اللغه، بتقدر من خلالها انك تضيف اكتر من لغه، وكمان تimporت وتكسبورت اللغه، وتعدل على ملف الجيسون كود بتاع اللغه. النوتيفيكيشن دي اللي هي الاعدادات الخاصه بالاشعارات اللي بتجيلك هنا. ايه تاني؟ السوشيال لوجن، ودي تطبيقات الدخول للمنصة سواء من خلال جوجل او من خلال فيسبوك او غيره. وفي ميزة هنا كويسة جدا، كاستم بيج بيلدر، ان انت تقدر تكريت صفحة يعني تديزاين محتوى الصفحة دي، وانت محتاجها تكون فين، في الهيدر ولا في الفوتر، والكونتنت اللي جواها انت هتكريته من خلال الخاصية دي. الداتا سنتر، ودي خاصة بالباك اب والحاجات اللي هي الخاصة بالسيستم نفسه. تقدر من خلال الداتا سنتر دي انك تاخد باك اب للسيستم، لو انت محتاج تعمل ابجريد او حاجة ممكن تاخد باك اب للفايل مانجر بتاع المنصة، وتاخد كمان باك اب للداتابيز وتحتفظ بيه. بس. والاباوت، خلونا نشوف الاباوت كده ونشوف السيستم هنا. يعني زي ما احنا شايفين ده اخر اصدار 6.9.1. تقدر تتشيك الابديت من خلال الضغط هنا، وهتلاقي تفاصيل البيرشيس كود بتاعك موجودة، واسمك، والسبورت، يعني الخدمات اللي انت تقدر تحصل عليها من خلال اللينكات الموجودة في الاباوت. وبرضو تقدر تتواصل معايا من خلال الارقام الموجودة تحت. ولو انت محتاج يعني اي مساعدة انا اقدر اساعدك فيها. ده كان شرح بسيط لنظام ادارة المحتوى اللي هو خاص باكاديمي سكريبت. بتمنى يكون الفيديو ده لذيذ وخفيف، وان شاء الله استنونا في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.